بارك الله فيكم شيخنا وأحسن إليكم. هذا سؤال ورد من الزقازيق من الأخ أحمد يقول: والدتي مسنة ويتساقط منها قطرات بول أثناء السعال بغير إرادتها، فماذا تفعل في الصلاة؟ الحمد لله رب العالمين. تحاول ألا تتعرض لذلك، ولتجعل تبولها قبل دخول الصلاة بوقت كاف، بحيث لو حصل مثل هذا ينزل هذا الشيء حتى إذا جاء وقت الصلاة توضأت وصلت. لكن إن نزل شيء في الصلاة فعليها أن تخرج من الصلاة وأن تتوضأ وتصلي وتعيد صلاتها، طالما أن النازل هذا إنما ينزل أحيانا. أما إذا كان النازل هذا ينزل دائما ولا ينقطع دائما فإنها تتوضأ لكل صلاة ولو كان ينزل شيء من ذلك، والله أعلم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.